اكيد المكان عجبك. كلش حبيته، يجنن. هاي يسوي اكلات كلش طيبة، يقول اكلات كلها غربية. هي زين الحمد لله، بس شلون اخاف غالي؟ حبيبي واذا غالي اهم شيء ناكل اكل طيب كافي، تمن ومرق تمن ومرق تمن ومرق، كافي خلينا نطلع. هم صدق. كابتن صفري كابتن. يا مرحبا، اهلا وسهلا، شرفتونا. شلون المكان؟ يخبل. بالخدمة، تفضل حبيبي. حبيبي. تفضلي مدام. شكرا. طبق تاكاهارا. تاكاهارا، تمام. لا sorry، حبيبي، شو جت عيني على هذا سيسيكاوا. okay سيسيكاوا. موجود سيسيكاوا. اجيب اثنين سيسيكاوا؟ لا، واحد خلينا نجربه. واحد سيسيكاوا؟ واحد سيسيكاوا. تمام، إيه، حبيبي. تمام. هذا السيسيكاوا مبين يجنن، اكيد راح يعجبك حياتي. وهذا سيسيكاوا. هذا تمن. هو طبق اسمه سيسيكاوا تمن وعليه زيتونه. بدله حبيبي، بدله. جبنا تاكاهارا. شبعان يعني ابدل هذا؟ اي بدل هذا. تاكاهارا اجيب اثنين لواحد. واحد جيب لنا. صار تاكاهارا. تاكاهارا. تؤمر امره. ما لك علاقة بالسيسيكاوا، قلت لك تاكاهارا كلش طيب. يلا صبري. خلينا نجرب. وهاي تاكاهارا. تفضلوا. هاي التاكاهارا؟ نعم هي هاي. لا نريد تاكاهارا، تاكاهارا. هو هذا التاكاهارا تمن وعليه ثلاث. انت زين تعرفها حبيبي، لو يعني شنو؟ احنا اخاف احنا ما نعرف نطلب، ناخذ شيء على ذوقك؟ تؤمرين، راح اجيب لكم، شو اجيب لكم؟ انتم تستاهلون ناغاتومي. ناغاتومي، يلا. خلاص جيب لي ناغاتومي. عجبكم؟ إي، جيب هم لنا. اجيب واحد تذوقونه إي، وبعدين؟ واحد، بس بقينا هذا. بقينا. إي، بقينا. تمام. بقينا. حبيبي تؤمر. بقينا الناغاتومي كلش طيب. بلكي هذا طيب. تبين كلش طيب، هذا هو كل اكلاته طيبة، بس هو شنو احنا جزء. وهذا الناغاتومي. لا هاي تمن وزبده. هو هاي الاكلة تمن وعليه زبدة، المهم وين؟ من تموع الزبدة على التمن. شو يصير؟ تصير زبد ماي وتمن. شنو حياتي؟ شو تمن؟ شنو؟ ما ادري يعني. حبيبي أنا صديقي العزيز، ترى انا عندي شغل يعني بالمطعم، مو قاعد لكم بس لكم، يعني حدد لو شلون. والله مو انا ما ادري نعرف كل شيء يعني ايش نطلب، بس يعني ما تعرف سهلة. شنو حياتي يعني؟ ما ادري ايش، ما شنو هاي يعني؟ نبقى بالبيت؟ هاك حبيبي هذا المنيو كله، صبوا تمن بالماعون وخلوا اي حاجة من ذني فوق التمن، صار الطبق الغربي. ما تقول ليش جبتنا هنا؟ لو ماكلين الباميه والتمن اللي بالبيت مو احسن لنا؟ إي طبعا على الاقل الباميه نعرفها.